السلام عليكم chers économistes ومرحبا بكم encore une fois من القناة ديالكم الرسمية. معكم نادر بروف دي كور توتيان. نتمنى تكونوا غاديين مزيان في لا بريباراسيون ديالكم. كيف ما كتعرفوا بدا العد التنازلي لا بريباراسيون لي زيكزامان كيلكو سوا اس 1 اس 3 اس 5. اليوم كيف ما وعدتكم ان شاء الله لو تيتر ديال لا فيديو ديالنا هو الاشكاليه او بيان لا بروبليماتيك اللي كما كتعرفوا مشكل ممكن نعتبروها مشكل بالنسبه لا بلوبار ديال لي لوريا او بيان لي ستوديونت بما انها كتكون اشكاليه بالنسبه لا بلوبار ديال لي ستوديونت ممكن نعتبروها مشكل. دونك كيف ما وعدتكم اليوم ان شاء الله لا فيديو ديالنا غيكون على لا ميثود de Lagrange. D'accord? La méthode de Lagrange. هي واحد لا ميثود باش ندير لكم واحد بتيت انتروداكسيون. هي واحد لا ميثود كنستعانوا فيها على بواحد لا فالور فوس او بيان واحد لو سامبول اللي هو لامدا. داكوغ؟ كنديروا لانتروداكسيون كندخلوه في لو كالكول ديال لا فونكسيون سو واحد لا كونترانت. داكوغ؟ هي واحد لا فالور يعني لو سامبول الجبريك ماتيماتيك كنديروا لانتروداكسيون فواحد لا فونكسيون اللي كتولي لنا اوتر فونكسيون نوفيل فونكسيون. داكوغ؟ بهاد لا فالور الفوس اللي هي لامدا سو واحد لا كونترانت. داكوغ؟ بما ان هنايا قلت لا كونترانت وحبست ما قلتش الكونترانت بيدجيتير، اذا حنا في البروغرام ديال لاناليز ماتيماتيك. داكوغ؟ وكتكون مطلوبه بزاف في لي زيكزامان ديال لاناليز ماتيماتيك في الاس 1. كتكون مطلوبه بزاف هاد لا ميثود دو لاغرانج باش نحدو اشنو باش نديرو لا ديتيرميناسيون بيان تحديد دي اكستريموم دو لا فونكسيون اف. داكوغ؟ هي لا ميثود دو لاغرانج واحد الوسيله باش كنحدو لي زيكستريموم دو لا فونكسيون اف. كتكون محطوطه غالبا سوفون ويا نقدر نقول ديما في لي زيكزامان ديال لاناليز ماتيماتيك سواء في غابا سالي قنيطره وكازا ولا فاكتور جديده تقريبا في تو لو ماروك كتحط هاد لا ميثود دو لاغرانج في لاناليز ماتيماتيك اي اوسي في لا ميكرو ايكونومي. داكور؟ ديتيرميناسيون دي اكستريموم دو لا فونكسيون اف. لي زيكستريموم شنو كنقصد بها؟ كيف ما كتعرفوا لي زيكستريموم هما القيم القصويه ديال الداله ديال لا فونكسيون اف. والقيم القصويه هي فين كتنعطف الداله او بيان فين كتحول المسار ديالها. اذا لي زيكستريموم شنو كنقصدوا بهم الا بغيتوا عاقلين؟ هما نقاط الانعطاف ديال الداله فين كتنعطف الداله. داكوغ؟ سواء الاعلى او الاسفل. داكوغ؟ ليسونسيال سي كو كتنعطف الداله وكتغير المسار ديالها. دونك نخدم معكم واحد ليكزارسيس اللي هو غادي يكون كومبلي بالنسبه لهاد لا ميثود دو لاغرانج. داكوغ؟ قبل ما نبدا ليكزارسيس ما تنساوش وانت كتشوف هاد لا فيديو شوف لا فيديو اونتر امي اونتر جروب. داكوغ؟ في لا بريباراسيون ديالكم اون ميم طون شوفوه كلكم اون ميم طون اونتر امي باش باش يكون لو ديبا او بيان النقاش وتستافدوا كثر. دونك تكون لا بريباراسيون اون جروب في هاد لا فيديو او بيان في لي فيديو اللي ديجا درنا في هاد القناه هادي. داكوغ؟ Donc la fonction ديالنا f ناخدو un exemple f exercice. D'accord? Exercice f en fonction de x y est égal par exemple x carré fois y. D'accord? هذه هي la fonction ديالنا. la sous-contrainte اللي هي الدالة
ديال الداله اللي كتمثل ليا لا كونترانت. داكوغ، اللي هي الداله الثانيه اللي كتمثل ليا القيد ديالي لا كونترانت. وغالبا بيان سوفون l'intitulé ديالها كيكون جاي en fonction de quoi, en fonction aussi de x, y, d'accord, est égal de x carré plus y carré, d'accord, est égal à 3, d'accord. وممكن نديرو هي 2x carré plus y carré moins 3, d'accord, c'est la même chose. Alors عندنا هاد لي زينونسي، داكوغ، ou bien هاد لي زانغريديون المكونات ديال ليكزارسيس ديالي. المطلوب هو لا ديتيرميناسيون دي زيكستريموم دو لا فونكسيون اف اللي هي هادي، داكوغ. اول حاجه كندير ليكريتور دو لاغرانجيان، داكوغ، كوم سا. l'écriture de la Lagrangienne, d'accord, باعتبار أنها تابعة la fonction féminin, d'accord. l'écriture de la Lagrangienne هي كتكون en fonction، par exemple سميوها اللي بغيتو تسميوها، لكن من الأحسن خليوها f en fonction de x, y et lambda اللي هي المحور ديالنا في هاد لا فيديو هذا، داكوغ، اللي هي لوبجيكتيف ديالنا في هاد لا فيديو هذا. كيفاش غتكون على هاد الشكل هذا؟ الوغ x كاري فوا y ها هي الدالة بلس هانتوما lambda fois 2x carré plus y carré moins 3، d'accord. وهاد لا فالور هادي كامله الا لاحظتو راه كتساوي 0، دونك 0 فوا لامدا سي 0، دونك غادي نرجع لا فونكسيون برينسيبال ديالي اللي هي x كاري باردون فوا y اللي هي هادي، داكوغ. هادي هي l'écriture de Lagrangienne، داكوغ. هكذا كنبدا ليكزارسيس ديالي، كنحط لا فونكسيون بلس لامدا فوا لا sous contrainte، d'accord, et je mets comme ça C P O. Qu'est-ce que ça veut dire un CPO? C'est la condition de premier ordre، ترتيب الأولي، d'accord, ou bien la dérivée première، d'accord. الاشتقاق الأول كيكون على هذا الشكل هذا، comme ça et comme ça، d'accord. كندير la dérivée ديال هاد la fonction écrit à Lagrangienne comme ça، dérivée، d'accord, de f en fonction de x, y, lambda par rapport à quoi? Par rapport à x est égal à quoi? Est égal à x carré, par rapport à x, plus lambda de y, pardon, par rapport à y. ديت y وكتبت x، c'est pas grave، donc l'erreur حيدو هنا x، donc الاشتقاق par rapport à y و x carré plus lambda de y est égal à 0. ما تنساوش هنا لو 0، الا ما درتوش ان 0 l'équivalent est égal à 0، دونك الديريفي ديالكم فوس، يقدر يكتب لكم البروف يباغي لكم كاع ليكزارسيس ويحسبها لكم غلط. علاش كندير ان 0؟ حيت الا اعتبرت الديريفي est égal premier dérivé est égal à 0، donc انا
كنقلب على لو ماكسيموم ديال لا فونكسيون ديالي ou bien l'extrémum ديال لا فونكسيون ديالي. داكوغ quel que soit min ou max. داكوغ كنقلب على l'extrémum، يعني الاشتقاق ديال اي تيغال زيرو، يعني كنقلب على l'extrémum بين اقصى درجه ديالها سواء في الادنى ولا الاعلى. داكوغ الوغ دوزيام ديريفي بالنسبه لاكس ماشي دوزيام ديريفي بالنسبه لايكغيك، بروميير ديريفي ولكن قصت بها زعما التيغه الثانيه الاشتقاق ديال بيان لا ديريفي دو لا فونكسيون f en fonction x y lambda par rapport à quoi? Par rapport à x. حيت درت هنا par rapport à y. Par rapport à x est égal à 2x y plus lambda تبين معايا 4 x est égal à 0. D'accord? Est égal à 2x plus lambda 4 x. D'accord? حيدر الاشتقاق par rapport à x. هنايا lambda fois 2 x carré الاشتقاق ديالها هي 4x fois lambda ou bien lambda fois 4x. Le reste est égal à 0. Alors, je continue. Dérivée de la fonction. يعني غندير 3 dérivés en fonction y, x et lambda. Dérivée de la fonction par rapport en fonction de x, y, lambda par rapport à la deuxième élément lié à lambda par rapport à lambda est égal à 2x carré plus y carré moins 3. D'accord? Est égal à 0 bien sûr. عندكم تساوي له 0 هي 0 كنعبر على l'extrémum ديال الداله. attention. alors هنا غادي نحاول ندير لا كونكلوزيون ديال لامدا. داكوغ انطلاقا من هذه المعادله من هذه المعادله من هذه المعادله. داكوغ lambda 2y est égal à moins x carré implique que lambda est égal à moins x carré sur 2y. D'accord? Implique que lambda غتبقى بحال هكذا. لا فالور ديال لامدا بالنسبه للاشتقاق ديال y غتبقى بحال هكذا. lambda est égal à moins x carré sur 2y. d'accord. هذه بالنسبه للاشتقاق par rapport à y. alors ندوز للاشتقاق par rapport à quoi? par rapport à x. d'accord. هنايا 4 lambda 4 x d'accord est égal à moins 2x y. voilà. implique quoi? Implique que lambda est égal à moins 2 xy sur 4x. dire la division bien اختزال. alors lambda est égal à هذه هي النتيجة الأولى 1. d'accord. est égal à lambda est égal à quoi? est égal à moins y sur 2. voilà. هذه هي la deuxième valeur ديال la valeur ديالنا lambda. d'accord. et je mets l'équivalence entre donc la conclusion. شنو كنستنتج؟ lambda est égal à moins x carré sur 2y et lambda est égal à moins y sur 2. donc lambda est égal à lambda bien sûr. donc la valeur est égale à la valeur. je mets l'équivalence. d'accord. implique ou bien l'équivalence de quoi? de moins x carré sur 2y est égal à quoi? est égal à moins y sur 2. voilà. le moins غادي تختزل مع le moins. d'accord. implique quoi?
implique que 2x carré, خاصية ثلاثية, 2x carré est égal à 2y carré. Implique quoi? 2. باش مع 2 وندخل هنا la racine هنا la racine وشنو غادي نلقى que x est égal à y. Voilà. هذه هي le résultat de la méthode de Lagrange, que x est égal à y. D'accord? خرجت la valeur d'un variable en fonction de l'autre variable اللي هو y. La valeur de la variable x en fonction de y خرجت لي que x est égal à y. Voilà. هنا فاش غتنفعني هاد la résultat مازال ما ساليتش. D'accord? هنا غادي نخدم la sous-contrainte. D'accord? Implique alors implique quoi? Que de y غنخدم la sous-contrainte ديالي هي 2x carré plus y carré est égal à 3. Donc x غنعوضها بلا valeur ديالها اللي هي y اللي هي هادي y. ها هي la valeur ديال x entre parenthèses وعندك نساو la puissance. D'accord? Plus y carré moins 3 ou bien est égal à 3 اللي بغيتو خليوها moins 3 احسن est égal à 0. moins 3 هنا غيبقى 0. Implique quoi? Implique que 2y carré plus y carré est égal à moins 3. Donc 2y carré plus y carré est égal à 3y carré, d'accord, est égal à 3. Donc تختزل 3 مع 3 شنو غادي يبقى هنايا implique que y carré est égal à 1. Donc غادي ندخل la racine هنا و la racine هنا وتخرج لي y est égal à 1. هنا y carré est égal à 1. ندخل la racine هنا في le côté ديال y وفي le côté ديال 1 وتخرج لي y est égal à 1. D'accord? Ah, il y a la valeur définitive de l'extrémum y. D'accord? Donc, خرجت لي غير la valeur ديال y. y est égal à 1. وكنعرف انا باللي x هي la valeur ديال de la méthode de Lagrange, la valeur définitive de x en fonction de y. كنعرف انا que x est égal à y. Donc x est égal à y et y est égal à 1. Implique que x est égal à la valeur de y ou la valeur de y est 1. Donc x est égal à 1 aussi. X est égal à y. Alors, la valeur définitive des extrémums de la fonction par la méthode de Lagrange, x est égal à 1 et y est égal à 1. D'accord? هادو هما les extrémums ou bien نقط الانعطاف ديال الدالة ou bien les extrémums de la fonction f sous la contrainte g, la fonction f sous la contrainte g par la méthode de Lagrange via lambda ou bien à travers la valeur fausse lambda اللي دخلت هنايا. D'accord? وتبعت هاد المراحل هادو. دونك ضروري خصكم ديروا l'écriture de Lagrangienne هي هادي كوم سا. غندير l'introduction ديال lambda وغندير les premiers dérivés ou bien CPO conditions de premier ordre بالنسبة par rapport à y, par rapport à x, par rapport à lambda. Et je mets la dérivée, je mets l'équivalence de dérivée au 0, d'accord. نديرهم كيتساووا مع لو زيرو باش كنعبر على les extrémums ديال الداله. الا ما درتش لي زيرو هنايا فوس. داكوغ. اصلا ما يمكنش ليا نخرج لا فالور دو لاندا هنا في البروميير فوا دوزيام فوا الا ما درتش هنا لو زيرو. داكوغ. وملي ندير لي 3 ديريفي غادي نخرج وندير لا كونكلوزيون ديال لاندا هنا وهنا. داكوغ. وغندير l'équivalence ديال لي فالور ديال لاندا وغادي تخرج ليا x et y. et après je نخرج لا فالور exacte زعما رقميه ou bien numérique ديال
les variables x et y à travers في المرحلة الأخيرة في l'étape le dernier étape à travers quoi? À travers la sous-contrainte ou bien la fonction g, une fonction x, y. Ou donc, كيف ما شفتوا x est égal à 1, y est égal à 1 aussi. Alors, هذه هي la méthode de Lagrange اللي وعدتكم بها. كيف ما كتشوفوا صعيبة وسهلة. دونك الا ركزتوا معايا في هذا الفيديو هذا راه غتفهموا البرانسيپ ديالها. وكيف ما وعدتكم انا وفيت بالوعد ديالي درت معكم لا ميثود دو لاغرونج، وكنظن ماشي غير انت بوحدك اللي كتشوف لا فيديو دابا، وماشي غير نتوما بوحدكم اللي عندكم مشكل في هاد لا ميثود هذه. بزاف ديال الطلبه اللي عندهم مشكل، وكنتمنى من بعد هذا الفيديو هذا ما يبقاش عندكم مشكل. وما تنساوناش من صالح الدعاء، هذا هو لوبجيكتيف برينسيبال ديالنا. ناقشوا لا فيديو اونتر فو، شوفوه، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد، ما تحتكرش المعلومه غير عندك. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو هذا، وغتكونوا استفدتوا ان شاء الله، لان لا ميثود دو لاغرونج غار فاش كتكون في لي سيرفور دانترنت. وكيف ما كتعرفوا لي سيونس اكسيليري اللي كندير في الرباط وصله قنيطره ويوسي كازابلانكا راه سون على اوتور ماتنون. اللي بغى يلتحق باللي سيونس ديالي سواء انديفيدوال ولا اون جروب، راه هذا هو الوقت. كاين واحد لوفر اللي كنديرو انا دابا، وعدو بلا مقولش انا كنديرو في هاد لا بيريود هادي ملي كيبقى انفيرون ان موا لي زيكزامان. كاين واحد لوفر ديال تو البروغرام ديال لي موديول ديالكم، سواء اللي بغى يدير لا ميكرو ايكونومي او بيان لاناليز ماتيماتيك او بيان لا كونطابيليتي جينيرال، اي اوسي aussi en S3 la comptabilité analytique et l'échantillonnage et estimation. كندير واحد l'offre ديال tout le programme résumé avec les exercices et les examens de votre prof et avec sa méthode bien sûr. كيكون هاد l'offre هذا عبارة مقسم، هاد l'offre هذا كيكون مقسم على 4 ديال لي سيونس اكسيليري دو 3 heures chaque séance à 3 heures ديال الخدمه اكسيليري او بيان بلوس دو 3 heures. كيكون هاد l'offre ما بين 4 ديال لي سيونس 4 séances ou bien 5 séances على حسب لا كومبريهنسيون ديالكم وعلى حسب الالمام ديالكم بالموديول. كيكون ما بين 4 et 5 و chaque séance كتكون ما بين 3 heures حتى ل 3 heures et demie ديال لا بريباراسيون، وكتكون كونسونطري واكسيليري. وبزاف ديال الطلبه توفقوا من خلال هذا لوفر هذا. دونك اللي بغى يلتحق فيا بلي سيونس انديفيدوال ولا اون جروب، راه جو مي ديبلاس ا دوميسيل او بيان ان اندروا دو بريباراسيون، فيتواصل معايا في هذا لو نيميرو اللي غادي نخلي لكم في لا بواط ديسكريبسيون لتحت، سواء ابل سواء واتساب راه توجور ديسپونيبل. صافي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. عتقوا راسكم هذا هو الوقت ديال لا بريباراسيون. اللي بغى يلتحق بلي سيونس اللي كندير مرحبا به. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، غتكونوا استفدتوا ان شاء الله. دعيو معنا، ما تنساوناش مصالح الدعاء. اللي بغى يتواصل معايا ويلتحق بلي سيونس اللي كندير كما قلت لكم راه النيميرو ديالي تحت، الواتساب توجور ديسپونيبل. صافي نتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله، وما تنساوناش بصالح الدعاء. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان، وسينو لا فيديو جاي ان شاء الله في هاد لا سومين هادي، يقدر يكون دومان او بيان لو لوندومان داكوغ، ويقدر يكون في لاناليز ماتيماتيك او بيان لا ميثود او بيان لا ميكرو ايكونومي باردون او بيان لا كونطابيليتي جينيرال اي اوسي S3 et S5. كان معكم نادر بروف دي كور de soutien le travail qui fait la différence. وحافظوا على هذا المبدأ. السلام عليكم.